إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم مرة أخرى في الدرس الجديد من سلسلة تعليم اللغة الإيطالية. اليوم غادي نشرعوا في الجزء الثاني في لي بريبوزيسيوني ارتيكولاتي. كنا شفنا لا بريبوزيسيوني سامبليشي أ كيفاش كندمجوها مع أداة التعريف باش تعطينا لا بريبوزيسيون ارتيكولاتيف. اليوم غادي نركزوا على حرف الجر دي. حرف الجر دي، لا بريبوزيسيون سامبليشي دي، وغادي نشوفوا كيفاش غادي نربطوها باش تعطينا لا بريبوزيسيون ارتيكولاتا. إذن فلنبدأ على بركة الله. إذن إخواني أخواتي، دابا غادي نشوفوا لا بريبوزيسيوني دي اللي عندكم هنايا كيفاش غادي تولي بريبوزيسيوني ارتيكولاتا. بريبوزيسيوني ارتيكولاتا يعني حرف جر مركب. الوقت فاش كنزيدو على دي كنزيدو عليها إل، ولا كنزيدو عليها لو، لا ولا ال لي ابوستروفو، ولا اي ولا لي ولا لي. كيفاش غادي يتدمجوا بجوج ويعطيونا لا بريبوزيسيوني ارتيكولاتا يعني حرف الجر المركب. إذن هنا كيف ما تشوفوا عندنا لا بريبوزيسيوني سامبليشي دي، وكنزيدو عليها لارتيكولو ديتيرميناتيفو. في الوقت اللي تتكون عندنا دي وكنزيدوها إل، لارتيكولو ديتيرميناتيفو إل أداة التعريف، كيتدمجو بجوج وكيعطيونا دال. إلا كانت دي زائد لو كتعطينا دالو. إلا كانت دي قدامها لا كتولي دالا. إلا كانت دي قدامها ال لي ابوستروفو كتولي دال، وكنديرو دايما ال لي ابوستروفو. إلا كانت دي زائد إي كتسمى دي. ولا كانت عندنا دي زائد لي كتولي دالي. وأخيرا إلا كانت عندنا دي وزدناها لي كتولي دالي. وحنا غادي نشوفو داكشي بالتفصيل الآن. إذن إخواني أخواتي، ركزوا معايا مزيان. عندنا دي لا بريبوزيسيوني سامبليشي دي زائد بيو إل اللي هو ارتيكولو ديتيرميناتيفو يعني أداة التعريف. إلا تلاقاو هادو بجوج كيعطيونا دال. لا كازا دي البروفيسوري. لا كازا دي البروفيسوري. لا كازا هي المنزل، الدار ديال من؟ دي كيه ديال من؟ البروفيسوري ديال الأستاذ. اللورا في الأصل ديال الجملة في الأول كانت لا كازا دي البروفيسوري اللورا شافوا هاد النغمة هادي لا فونيتيكا كما كنقولوا ما جاتش مع اسمه، جات ثقيلة. اشنو داروا؟ شدوا دي ودمجوها مع إل. وشنو عطات؟ دال كتنطق بواحد الطلاقة وبسهولة. دال ولات لا كازا ديل بروفيسوري يعني منزل الأستاذ. إذن البروفيسوري الارتيكلو ديالها هي إل. إلا جريناها بوحدها غتولي إل بروفيسوري، كتبدا بإل وزدنا عليها كانت قدامها دي غتولي دال. لا كازا ديل بروفيسوري. هنا عندنا دي بيو زائد لو. شنو كتعطينا؟ دالو.
بحال الحالة اللي عندنا لتحت. لا ماكينة دي لو زيو. لا ماكينة دي لو زيو. هكا كانت الجملة في الأول، كانت دي زائد لو. لو اللي هي ديال زيو، أداة التعريف ديال زيو. شديناهم هادوك بجوج وشنو درنا ديلو. ديلو لا بريبوزيسيوني ولات عندنا بريبوزيسيوني ارتيكولاتا. بريبوزيسيوني ارتيكولاتا. نتوما كتسمعوا بريبوزيسيوني يعني هذيك اللي قدامكم اللي هي دي. ارتيكولاتا جات من الارتيكولو، يعني دمجنا حرف الجر مع أداة التعريف وعطاتنا ديلو. لا ماكينة، لا ماكينة هي السيارة. ديلو يعني ديال. ديال شكون؟ زيو. زيو هو العم. زيو هو العم. اوكي. لا ماكينة ديلو زيو. لا ماكينة ديلو زيو. ثم هنا عندنا دي بيو يعني زائد ال ابوستروفو. ال ابوستروفو. علاش درناها ال ابوستروفو كما قلت لكم؟ لان اللي كتكون قدامها واحد فوكالي. فوكالي بحال ديال مثلا اميكو، هذيك فوكالي. او ال تتكون فيها حتى هي مثلا لا ديك حتى هي فوكالي. ملي كيكونوا جوج ديال لي فوكالي كنحيدوا الاولى، ديال لا وكتولي ال بوحدها، تتولي ديك ال بوحدها، وكنديروا لها هذاك لاكسون، ديك الشرطه اللي الفوق صغيره كتسمى لاتشينتو. وكنسميو هذيك ال ابوستروفو. ال ابوستروفو. اوكي. الورا ملي كتكون عندنا دي بيو ال ابوستروفو كندمجوهم بجوج اش كتولي عندنا دال. ودائما ديك الاخرى تتبقى ابوستروفو. اذا لوكيالي دي بيو ال ابوستروفو اميكو. كيفاش غادي تولي؟ غتولي لوكيالي ديلاميكو. لوكيالي ديلاميكو. دمجناهم بجوج. لوكيالي هما النظارات. النظاظر هما النظارات ديال من؟ كي هاد لوكيالي هادي؟ ديال لاميكو. ديلاميكو. لاميكو هو الصديق، الصاحب. لوكيالي ديلاميكو. لوكيالي ديلاميكو. هنا عندنا دي بيو اي. دي بيو اي. علاش كنقولوا بيو اي؟ هذيك اي راه الاصل ديالها ارتيكولو، أداة التعريف. بحال مثلا لتحت عندكم بروفيسوري. بروفيسوري هي اي بروفيسوري. اي بروفيسوري. علاش؟ لان هي في الجمع بلورالي كنقولوا il professore. il professore يعني واحد. بلورالي ديالها الجمع هو i professori. الورا دي حرف الجر. دي لا بريبوزيسيوني سامبليشي دي إلا زدنا عليها اي شنو غادي تولي؟ دي. il libro di i professori. هذيك دي اي غادي تولي دي وغادي تولي il libro dei professori. il libro dei professori. il libro dei professori يعني كتاب. الليبرو هو كتاب. ديال شكون؟ بروفيسوري الأساتذة. il libro dei professori. اوكي. في الوقت فاش يكون عندنا دي لا بريبوزيسيوني سامبليشي دي بيو لارتيكولو ديترميناتيفو لا كندمجوهم بجوج كتولي عندنا ديلا. مثلا عندنا لا بينا دي لا ستودنتيسا. لا بينا دي لا ستودنتيسا. هنا ما يمكنش لينا نخليهم بجوج. شنو درنا؟ شدينا دي ودمجناها مع لا وعطاتنا ديلا.
ولا عندنا la penna della studentessa. La penna della studentessa. La penna della studentessa. La penna هو القلم. قلم يعني باش نكتبو، ماشي قلم الرصاص. كنقولو حنا ستيلو، ستيلو، لأن قلم الرصاص تيتسمى لا ماتيتا. لا ماتيتا هو قلم الرصاص. لا بينا هو ستيلو باش نكتبو. إذن قلم ديال من؟ ديلا، ديال، ديلا ديال ستودنتيسا. ستودنتيسا هي طالبة، طالبة. هنا كذلك عندنا دي بيو ال ابوستروفو. دي بيو ال ابوستروفو كتعطينا ديل، ديل، ودائما كنديرو ال ابوستروفو. راه شفناها دابا، شفناها. علاش عاودتها لكم؟ لأن قبيله شفناها مع اميكو. اميكو يعني صديق. هنا عندنا اميكا. اميكا باش نوريكم بأن ديل ما كتغيرش، واخا هذيك اميكو هذه اميكا ما كتغيرش. علاش؟ بركي لأن اميكو كتبدا بأ، اميكا كتبدا بأ، بجوجهم كيبداو بفوكالي، فوكالي. إذا ولا كان عندنا دوي فوكالي كنحيدو الأولى. إذا حيدنا لا ديال لا، حيت كانت في الأصل كانت لا، لا اميكا. اوكي. إذا عندنا مثلا اي لا بورصة ديلاميكا دي الي. اي لا بورصة ديلاميكا دي الي. اي هي فيربو اسيري، يعني هي. شنو هي اللي هي؟ لا بورصة، لا بورصة حقيبة، صاك. ديل، ديل يعني ديال، ديال من؟ ديال لاميكا. لاميكا ديال من؟ دي الي. دي الي يعني الصديقة ديال علي. واحد ولا شي وحده غيكون مثلا هنايا دي الي. دي الي علاش هنايا ما دارش لا بريبوزيسيوني ارتيكولاتا؟ علاش هنا ما درناش لا بريبوزيسيوني ارتيكولاتا؟ علاش؟ لان النومي علي، اسم علي، يرفض، يرفض الارتيكولو ديترميناتو، يعني يرفض أداة التعريف. ما يمكنناش نقولوا مثلا لو الي ولا لا الي ولا نو. الي كتبقى هكاك، اصلا كتبقى هكاك. اذا ما حنا ما عندناش في هذه الحاله هذه، ما عندنا ما نديرو بلا لا بريبوزيسيوني ارتيكولاتا. غادي نحتفظوا غير بلا بريبوزيسيوني سامبليشي اللي هي دي، وغادي نقولوا دي الي. بالرغم باللي عندنا دوي فوكالي، دوي فوكالي، عندنا اي فوكالي و ا فوكالي. هنا ما يمكنناش ندير والو، تتبقى هكاك. علاش؟ لان الي ما عندهاش اداة التعريف، اصلا ما عندهاش اداة التعريف، ما عندهاش لارتيكولو ديترميناتيفو. اوكي. الورا انها حقيبة صديقة الي الى بورصة ديلاميكا دي الي. ثم أخيرا عندنا دي بيو لي. دي بيو لي كتعطينا دالي، دالي. مثلا il quaderno di le studentesse. il quaderno di le studentesse. ما يمكنش لينا نقولوا دالي، نو. غادي نشدو دي نزيدو عليها لي غتعطينا دالي. الجملة غادي تولي il quaderno delle studentesse. il quaderno delle studentesse. quaderno هو الدفتر، هو الدفتر فاش كنكتبو. دالي ديال، ديال، ولكن هنا في الجمع، في الجمع بلورالي. علاش؟ لأن ستودنتيسي، ستودنتيسي حتى هي في البلورالي في الجمع. ستودنتيسي هي الطالبات، طالبات. الجمع ديال طالبة، طالبة، ستودنتيسا، ستودنتيسا. إذا إخواني أخواتي الدرس ديال اليوم انتهت. ما تنسوناش، جزاكم الله باللايكات والتعليقات. والناس اللي مازال ما اشتركوا في القناة اشتركوا في القناة، وما تنساوش، ما تنساوش هذاك
اللينك يعني الرابط اللي درت لكم في التعليقات، تكليكيو عليه وتقلبوا على داكشي اللي ما فهمتوش. الدروس اللي فاتت اي حاجه ما فهمتوهاش رجعوا ليها، وفي نفس الوقت خاصكم تراجعوا داكشي، ما تخليوش المسائل تراكم عليكم. اي حاجه داز خصني نراجعها، لان اي حاجه اللي هي مثلا جايه عندها علاقه بداكشي اللي داز باش تبقى شاد الخط مزيان. اوكي، اذا اخواني اخواتي، دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.